ما فيش اي شيء نقدر نحن من خلاله نشارك فيه او نحافظ حتى على تراثنا. بس ما لما كان في صار في مخيمات نزوح وصار في نزوح وصار في خيم، فانا التجأت ان انا اروح بين الاطفال اسير الرفع عنهم، اعملهم دعم نفسي، ترفيه، نخفف الضغوطات عنهم من خلال الاغنيه الفلسطينيه، من خلال تراثنا البسيط، ونحفظهم اياه، ونحاول كمان ما نخليهمش ينسوا هذا الاشي، وردا عليهم نحكي لهم ان هم بيحكوا دائما الكبار يموتون والصغار ينسون، فاحنا نقول لهم لا، الكبار يموتون والصغار لا ينسون. بلدي بلدي يا بلدي أرض المجد أرض العزة، أرض المجد أرض العزة، بلدي الغالية الحلوة غزة.